gentlemen with بيو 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 بيونا. دندو عنده فيستا صفرا، يخسر المليون بالسهرة، يسمع يكرط في القدرة، مسكين ناس ملاح. في مخه بدون زبل، نيفو طالع ما ينزل، بديك يحب يترجل، يحقر الناس ملاح. حبس ما تبوجي، خناس القتل هبال، اقعد ما تصافيش، يطلع لك ال moral معاه. ناس ملاح سيدي، طواير sans pitié، تبع ولا quitter، مع مرض mental يمشوا بتريسيتي. ايه urgence يا بعزيزة، حبس ما تبوجي، خناس القتل هبال، اقعد ما تصافيش، يطلع لك ال moral معاه. بيو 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 بيونا. كاع بلا prise يا معلقة، ناس ملاح سيدي. انت ماكش هادر، ما تهدرش. وين من 9 وحنا نستناو هي 11:30. مع من نهدر؟ مع من نهدر؟ يهدر. يبداو على 9، 11:30 ما كان حتى واحد، وهذه بكل راجع من المسؤولين، وكان جاو مسؤولين واقفين ها كانوا يدوا على 9. علاه يعني دوكا تقلق فيا دوكا انا؟ ها ما تقولش. وانت قلت لي علاش وانت علاه ما تهدرش؟ مش كيف كيف، انت كبير واش عارف. بلا خليني نتكلم، خليني نجيب بعد منه. معليش. Voilà voilà، يعطيك الصحة يا راجلي العزيز. قلت روحي تصيبي الراجل يستنى فيك في ال guichet، ترفدي les imprimés وتولي تجري ما توقفيش وقفة. Et voilà، من 9 تاع الصباح وانا نستنى. خلاني نقعد مع اللجان نسمع في الهضرة. واش راكي تقولي؟ قاعدة مع اللي يسوى واللي ما يسواش، شكون اللي مش عاجبك هنا لالا؟ وانت يا لالا واش نطقك؟ هضرت معاك انايا؟ وانت زايدة عليك ريشه فوق راسك، منك من الناس تستناي. مني من الناس؟ Bien sûr. سمعتي مرة اخرى كي تهضري مع لالياتك عارفه كيفاه تهضري. شوفي كون ما جاش رمضان نشوفك اليوم. الحق على راجلي، لو كان بعثت الشوفور يدي les imprimés لو كان ماناش نسمع في هذه الهضرة منك. هيا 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 سكتونا، صباح الله مع رمضان هذا. هيا واحد déjà. هذا هو هي هو هو سبحان الله. تعرف؟ لا ما نعرف. ما تعرفوش. شوف شوف عينيك كيفاه منفوخين، والله من خاطرك هذا هو الناض من النعاس. جيت اللي شقيتني اليوم في صبحة رمضان، والله ما تفرد يا نهاري يا نهارك. هذا هو السي. هاوجا ان شاء الله يكون وجد لي الكواغط اللي فصاه عليه راجلي، واذا ما وجدهمش نعرف واش ندير معاه. بسم الله الرحمن الرحيم. وجوه شريته بابا بابا. إذا صبح رمضان ما يرقدوش كيما الناس بكل، تجيبهم وين؟ يا أخي لهفة، يا أخي مصيبة، يا أخي. ها أنا موظف لازم عليا نجي، بصح هما واش جابهم؟ بصح شوف، والله العظيم كل واحد منهم يدي ورقة، يزيدوا يديو l'acte décès تاعي معاهم. هيا دلع بالعقل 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 بالعقل، ما تلعبوش روحكم بالعقل بالعقل خصمو حصل، خصمو حصل، يا اخي مصيبة، يا اخي مصيبة. منهم فين هكذا؟ واش بيكم هيك؟ بابا بابا بابا، ايش بدراك؟ اخي مصيبة يا اخي. شنو الفوضى هذه من صباح الله انا نستناو؟ كوري هذه ولا ادارة؟ ما عجبكش الحال، الباب قدامك. كلها الادارة تاعك. يا امشي يا راه. عندك الحق، عندك الحق. ما عنده ما دخلك. واش دخلك؟ صار انت هو الاول حبيت تفهم. استنى درك نفهمك انا ثاني، كنت دير ورقة ثاني. ايوا واش تعق؟ ها خويا نجبد ورقة. اضربوا ما تطولش. ما تطولش. ها نقولها لك ما عنديش الوقت. الرخصة باش تبني. نعم. اسمع هذه ولازمنا ورق كبار باش نفهمك، عندك كلش؟ عندي الشيء اللي قلت له. واش قلت؟ واش قلت؟ الشيء اللي طلبته جبته. ايوا ما انا درك الشيء اللي طلبته درك نتفهمو. درك نفهمك يا بابا وليدي، انا ثاني درك صبحت عليا، درك انا ثاني صبح عليك اخويا. ايا ازرب ازرب ازرب، ما عندكش الوقت. نقمه نقمه. ايه ها ازرب صح. casier judiciaire. ايه كاين. حاضر حاضر سيدي حاضر. كي العسل. ها خويا ها وصافي ها. دوك يا نحكمك زعما عندك كل شيء. ال casier judiciaire تاع هذا تاع هاو تاع جديد، هذا طلبته جديد جبته. عطيني تاع العام اللي فات. تاع العام اللي فات. كاين. هي كاين. ها كاين كاين. ها عام الاول ثاني كي جيت ندير ال dossier طلبته. ها خاطري هذا وين هو؟ هذا عنده كلش. صار ها خويا ها. أيوة. شوف صافي ديما قد قد انا ناس ملاح، انسان طيب. كنت سكت علينا مش خير. ادارة هنا سي محمد. صح صح اخويا باتو هنا ولا؟ اسكت علينا انت، احترمونا شوية. او fiche familiale. Oui. ها صار عندك fiche familiale، صار سكا fiche individuelle. ايه تاعي وحدي. ايه تا وين هي يا ربي وين هي؟ هاي بابا عنده كل شيء. تاعي وحدي. ها عنده كل شيء المصيبة هذا، عنده كل شيء. بصح نحكمك والله نحكمك صح. ال résidence. ها ال résidence كاين. كنت تزرب شوية مش خيرك. ايه خويا الله غالب. واش لا ما عندكش اخويا؟ خلي الدالة خلي الدالة. لا لا عندي خويا، عندي الشيء اللي طلب كاين. الفاتورة. ها الفاتورة تاع الماء. تاع الماء oui هادوك كاينين هادوك. انا عمري ما نفسد الماء ما والو. ها شوف صح. الله غالب مش انا اللي نطلبها، هم القانون يقول لك لازم الفاتورة تاع الغاز وحدها والفاتوره تاع l'électricité وحدها. الله غالب على بالي ما عندكش. طلبتهم داروهم لي. اي صح والله. ها طلبوهم لي درتهم. هي هذه تاع الغاز طلبوهم لك درتهم. شكون اللي طلبهم لك؟ احتاجوهم داروا لك فاتورة. هذيك تاع الغاز ولا تاع الماء؟ تاع l'électricité. هاي خويا تاع l'électricité. ها من الزوج. كيما فين يديروا الفاتورة في كيف يمدهم لك في زوج؟ انا عندي ناس دارهم لك. انا ساره اسمع ما راحيش نقعدوا هنا سيدي. اسمع ما عجبكش الحال برا. ها واش نقول لك؟ تهبلوا العبد صباح رمضان كل واحد يصبح. هيا فيها بركة درك. او العبد قلبو خارج وانتم لا تعبوا فيها. خليه يخدم خدمته. اسمع انت اسكت ولا هات لي الويل. ها الويل. ايه ها خويا او كلام ثاني. ما لا في هذه، ما لا في هذه نحكمك يا بابا. اي والله ولا ساعة دوك نحكمك. شوف ال loyer هو صح قالوه في واحد loyer، بصح جانا قانون البارح برك لازم 10 سنين. 10 شهور. 10 شهور كاين 10 سنين تحب. جبتهم هم هنا. هم خويا عندك العشرة. 10 مسكين. ها مسكين. انا نمسكهم على كل 10 شهور كي يقرب عام نمسكهم. ها هذه خاطر هذه تاع العسكر، هذه باش عقبت العسكر لا تسحقها نديها لك. تفضل سيدي. تفضل سيدي تفضل. اسكت علينا. واش تخدم؟ جارنا طبيب. انت طبيب؟ لا جارنا اللي يسكن بحدانا طبيب. جارك طبيب. سيدي تسمى تمسخر بيا. لا حاشا حاشا ما كنت مسخر. لا انت مسخر انت. ما عليك ما عليك. وش هي هذيك؟ ورقة برك. ما طلبتك والو. هي تاني ما فيها والو. ها كنت سكتوا علينا شوية، لا قاعدين نتمسخروا هنا ولا؟ اي دار هنا. نعم ادارة. احترام شوية او نعيط للشاوش. انا نديرونجيوه الشاوش. أيا، كل واحد فاز عليا الورقة تاعك. سيدي مليح تهني سيدي. واش عندك؟ هذه ما تحتاجهاش. هاي عندك سيارة؟ نعم عندك سيارة؟ ما زلت ما شريتش، بصح راح نشري وحده ان شاء الله. ان شاء الله نخدم ونشريها. تشري ولا ما تشريش؟ عندي فيك انا تشري ولا ما تشريش. فاش جيت؟ ها؟ فاش جيت؟ جيت في الترام يا في ال car. هات ال ticket تاع الكاس. oui تاع البيس، هات ال ticket تاع البيس. كاين، انا ساعات قلت تاع الكاز راح نقول لك ها تاع البيس. ها هبلتوني هبلتونا كاش ما قعدتونا. bien sûr عاد نقول لك تيري ال ticket تاع الغاز وال ticket تاع ال ticket تاع البيس، هذا ال ticket تاع البيس جبتو. ها مكتوب، ها مكتوب من دارنا بالحي. ها سيدي واش تحق؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. خيار القول تثبت العقول سيدي، خيار القول. لا انسان طيب لازم. هاك اخويا ورقتك، هاك اخويا ورقتك على وجه ربي يرحم والدك. ذهب وجهك عليا. اللي عطيها لي برك. يرحم والدك يرحم والدك. عايشك. جبتها جبتها ديتها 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 ديتها. يرحم والدك. اما اخويا عافني. دلع الحاج الله يسجيك، غير دقيقة باك نجوزنا عندي هضرة معاه وخلاص. جوزي. لا احنا جايين نغنيو، احنا تاني عندنا غير هضرة برك. وشك حاشم؟ درهم دوك نسحقهم تاع الولاد. اسمعي بالعقل، ما تبهدلينيش قدام الناس بالعقل. هاني فهمتك. اسكت مبهدلك اليوم. بالعقل. شهرين وانت تقول لي نعطيك الدرهم وما مديتيليش. اسمعي. وشنو؟ النهار الاول تاع رمضان شوف مصروف شوية بزاف، خليني يومين ثلاث ايام وشوفي والله دوك نبعثهم لك. Bon تصرف على ولادك الاخرين وولادك اللي معايا واش ندير لهم؟ واش نوكلهم؟ مش بهدلك اليوم. ما كان والو. ايه شوف في ديك نهارين. نهارين شوف والله نبعثهم لك براسك. ما تجيبهمش. نجيب لك la police. La police؟ ايه مبهدلك. واش كاين la police؟ انا ما نزيدش معاك الهضرة. والله نبعثهم قلت لك والله. روحي روحي برك، روحي روحي هزك روحي. ما وصاوكش عليا؟ اسمح لي. الو نعم. بالك البوايط الطبيب قال pas de conserve. شوفي لهم الحب اللي شريتو الصباح راه في الفريجيدير، دير لهم des steaks hachés، بصح لا زيت لا مارغرين، الزبدة. نعم ما تنساش تاخذي لهم الدوش، خذي لهم دوش قبل بال bain moussant وال shampoing ونشفي لهم بالسيشوار، بالك تخليهم يخرجوا للبالكون، ها يقعد يضربهم البرد. يا عمري على اللي كانوا يشتاو نموت عليهم. اسمعي ما تنسايش تحطيهم فوق الزربيه بعد الدوش، وفتحي لهم التلفزيون، ديري لهم كاسيت تاع ميكي، يموتوا على ميكي. وياك عوايدهم. اسمعي ومن بعد حطي لهم les steaks فوق الزربيه وعطي لهم ياكلوا. حقا سيدك تليفونه ولا ما تليفوناش؟ على بالك من قبل انا نتليفوني له ما نعرف ال portable قافلو، ما نعرف ما كاش الشون. شوفي تليفوني له في ال fixe درك في الحين وقولي له لا راهي تستنى في المضرب اللي بعتها ليه، فهمتي؟ ايه وقولي له تستناك برا عند ال portail، ما تنسايش بلاك تخليهم يخرجوا للبرد. بوسيهم لي حنونه اللي كان يشتاو نموت عليهم. قلت لك ما وصاوكش عليا. ما وصاوكش عليا، دوك نوصيك انا ثاني عليك. واش تحقي؟ واش نسخاص؟ ما قالوا لك والو. شكون اللي يقول لي هذا؟ Les imprimés. Les imprimés هذا. اسمعي اسمعي، راكي منك منهم، انا نقول لك راني منك من الغاشي. انا ما عندي لا imprimé لا والو. تهضر معايا هكذا انا؟ شكون انت يا وشكون؟ تندم عليها هاد الهضرة والله. راني نخرجك من خدمتك. اسمعي دزي معاهم. دز معاهم. انا نقول لك قلت دز معاهم. روحي طوموبيل يتسنى فيك برا، روحي روحي روحي. شوف والله غير يجيبوك عند رجليا تطلب السماح وما نعتقدش. On verra. دزي معاهم. شوف قال لي جيت طلع عليا كرستو لهنا. انا يا اختي نار. يا حسن وكيفاش ما نروحوش وقت الفطور يا؟ عندك الحق، عيينا بزاف وقت الفطور. هيا نروحوا. هيا. You go, ladies and gentlemen, with B.O. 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 now. الحب هذا الراس الحلو نجبد اللي يخربش له، نعرف واش يقول له. واش غنالو المداح هاد الوقت وما تقدرلو، العباد كامل.